الله يساعدك عمي. ماشي. العيانه؟ اي بلي. المريض علي حسون يمكم؟ علي حسون؟ علي حسون هاشمي والله، الله يستر عليك. لا ما عندنا. هسه خابرنا عاش. ايه. قالوا شوفوا بالعيانه المركزة. انت مين تخابر؟ من برا، من طويريج. من طويريج. الله يستر عليك. اي والله شوف لنا. ايش اسمه؟ علي حسون هاشم، تعبان هو جنازه. دقيقة. اي والله. ايوه حجي وين؟ وين القاه والله؟ والله ما ادري. هم هسه جو من يمك، تعال حاسب هاشم. الو. الو نعم. السلام عليكم. نعم غاسل. علي حسون هاشم. اي والله تعبان، اذا ما يجي عمي انا دخت والله العظيم ما ادري شلون. يا عمي هسه ولا يمي كان قلت لك، بس والله مو يمنا، احنا عندنا بس خمس. هو هاي امك مو الله. خلوا ما تحاكي. صغير وكل ما يحاكي ما اكو جدي. جدته وانا كذا داخل. الو. الو ها. مساء الخير يما. لا يما. الو. الو نعم حجي احكي. علاوي من وين خاله؟ حجي مو يمنا، ما عندنا ايش مريض، ما عندنا ايش اسم. وين الغايب عن عيني؟ ما ادري. ايش فيه شنو مضروب سيارة؟ يما مضروب سيارة. ايه حجي مو يمنا بعد ما جابوه يمنا. ويجيبوه صار على خابركم. دهركم اليوم. احنا شنو علاقة؟ الو. الو. وين اخويا تنصحني اروح وين؟ والله اخوي ايش بتجي المستشفى تدور عليه؟ مو احسن لي ترى ماكو هيك واحد يدور على مريض بالتليفون. احنا مو بالتليفون، هم جو من لما قالوا بالعيانه. ما اسمع لي ابن عمي، هو شو يقول لك المريض قرايبك؟ اي ابن عمي والله. ابن عمك تجي المستشفى تطب في مكان يسمونه احصاء. الاحصاء؟ يطب له يطلع له. اي. اسمه بي. اها. وتسال الناس ويدلوك عليه، خوش حكي؟ الله يستر عليك. هسه مثلا.